خوتي، سلام الله عليكم وتبارك الله عليكم. شوفوا هاد la vidéo هذا وكومونتيو باش ما بغيتو، وبلا ما نطول عليكم شوفوا. ما دوزش، انا ما دزتش في هذا الامتحان حيت با وامي ماشي من المهنه، حيت با وامي ما عندهمش مليون، حيت با وامي ما قدروش يرشيو مع شكون، حيت ما قدرش، حيت انا ما عنديش التدخلات الكافيه باش نوصل للمهنه. ما وصلتش للمهنه حيت ما عنديش التدخلات. لا، كاينه الطبقيه، كاينه الزبونيه، كاينه الفساد، كاين الرشوه. انا ما غنعطيش السميات والكنيات حيت ما عنديش الحق، ما غاديش نخرج على الصورة ديال هاد الوليدات اللي وصلوا للمهنه حيت ضحايا ديال والديهم، ياك بتسمح لي. ولكن هاد النتائج، واخا التحقيق يتحل راه كلشي باين. راه واخا الواحد ما يكونش يفهم، راه غير لا قرا la liste ديال الناس اللي ناجحين راه كلشي باين. راه كاينه الزبونيه. كان الحلم ديالي نولي محاميه، الحلم ديالي كان نولي محاميه ومازال الحلم ديالي. راه وهبي ما غاديش يهرسني، ما غاديش يهرسوني. انا الحلم ديالي نولي محاميه، والحلم ديالي نطلع بلادي الفوق الفوق، والحلم ديالي ندافع على الضحايا، على هاد ولاد الشعب المساكن، ضحايا ديال النظام الفاسد. راه وهيك باش نقول لك، راه هاد الامتحان المحاماة راه امتحان ماشي مباراة، d'accord؟ راه ماشي des postes budgétaires، راه ماشي قانون المالي اللي تيتحكم في هذا الشيء. لا، راه امتحان واللي عنده النقط تيدوز. وما يمكنش، لا شفنا المنطق، ما يمكنش 2100 ديال الناس على 71,000 ولا ما عرفتش شحال المترشحين يدوزوا، ما يمكنش. هاد الامتحان ما عنده حتى شرعيه، هاد النتائج ما عندهم حتى شرعيه، وتنطالبوا بالغاء هاد النتائج حيت ما عندهم حتى شرعيه.